السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن احوالكم. نتوما كتشوفوا فيه فيديو جديد ونهار جديد. قبل ما غادي نبدا la vidéo غادي نبغي نقول لكم نبداو بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. يا ربي اللي في بالها في هذه الايام المباركة شي حاجة ديال الخير الله يوصلها ليها، الله يوفقكم، الله ييسر لكم اموركم، والله يفتح لكم بيبان الخير لكل وحده شافت la vidéo ديالي. شكرا لكم بزاف على المشاهدة ديالكم لفيديوهاتي. اليوم فيديو جديد ونهار جديد. هاد النهار ان شاء الله حبيت نشارك معكم الدوش ديالي. المهم هنايا راه بغيت نوريكم، شفتوا هادو اللي كيكونوا دايرين في الدوش كيكونوا فيهم واحد البوندات، وهذا راه ماشي خشب، هذا راه غير داك اللي كيكون مكومبريسي كيكون مزير، والا تخوى عليه الماء surtout مع الدراري الصغار كيبدا يتحل شوية بشوية، كيبدا يطلع كي كنقولوا لها يعمر بالماء وكيبقى يتبوق بحال كيطلع بحال كيتحل. ف ما خدامش بالنسبة للدراري الصغار surtout، فقررت انني غادي نغلفو. بالنسبة للتغلاف قلبت على واحد ال papier adhésif من بريكوما، ولكن للاسف ما لقيتش ديك ال qualité اللي بغيت زوينة بزاف. فمهم قضيت غرض صراحة، لقيت واحد ال papier ب 65 درهم فيه 10 متر، يعني غلف لي هادي وغلف لي واحد الطابله اخرى حطها في البالكون وباقي الخير. المهم راه بالنسبة للسيدة اللي خديت من عندها، حيت بحكم انا ساكنة في جديدة سميتها سلمى expert و déco، ولكن الناس اللي هكا يقدروا يدخلوا الانستغرام ديالها راكم غادي تلقاو. المهم هنا بغيت نوريكم الفرق ما بين la partie اللي كانت بيضاء و la partie اللي رجعتها كحلة. شفتوا؟ وكتجي فيه l'effet بحال ديال الخشب. ها انتم بغيت نقرب لكم هكا باش يبان لكم مزيان. قلت لكم 10 متر فيها ب 65 درهم، احسن من هذوك les rouleaux اللي كيتباعوا ب 260 فيهم 2 متر، صافي فين تبداي تخدمي به فين صافي كيتسالى. المهم هنايا بغيت نقول لكم باللي ملي كتبغيو تغلفوا حيدوا هادو، ما تغلفوش عليهم باش يجيكم التغلاف هو هذاك 5 5 صافي. المهم هنا بغيت نوريكم ها هي ملي تحيدات حطيتها عليها، خديت القياس ديالي اللي غادي يغلف لي هذيك la partie كاملة، وغلفت حتى من الداخل، ما غلفتش غير على برا وقطعت بال cutter، لا غلفت حتى لداخل هكا باش نضمن ان الماء ما غاديش يدخل لي وغادي نحافظ عليها. من بعد مع الوقت الا تحلات ولا شي حاجة غادي نبدلها ان شاء الله. بالنسبة لهذا خديته من ب 120 درهم على ما اظن، كانوا دايرين له برومو ب 60 درهم وما خديتوش وندمت لانني كنت محتاجه وقلت صافي خلي غادي من بعد، ولكن راكم عارفين بيم فاش كيديروا déstockage يقدر واحد النهار يكون رخيص ويقدر الغد ليه يرجع غالي. المهم هنا بغيت نوريكم ال rouleau كي كيجي راه فيه الخير والبركة. هنايا ركبنا هاد سميتو اللي كيركب فيها les étagères هكا، بغيت نوريكم كي كيدير يركب. ها انا ركبته صافي وغادي ندوزو لحاجة اخرى. المهم بالنسبة لهادو راه خديتهم من مرجان. غادي نخلي لكم واحد la vidéo هنا الفوق بالنسبة للاثمنه، لان خديت جوج ديال الانواع لهاد الدوش وواحد دوش اخر ان شاء الله من بعد نشاركو معكم. هادو خديتهم قيله ب 53 درهم ولا، المهم الا لقيت الفيديو غادي نخليه لكم هنايا حدا هادي. هنا هاد الدوشات هادو يبغيو المسيح، يعني ديما كتمسحيهم باش يبقاو هكا زوينين عاطين المنظر. علقت هذوك العلاقات كما كتشوفوا هنايا. هاد العلاقات خديتهم ب 450 درهم. درتهم في ال noir هكا باش مع الدوش في ال gris باش يعطيني داك، باش يجيو باينين. الا درتهم في l'argenté ما غاديش يعطيوني داك الديكور اللي انا باغية، surtout مع الكحل والبيض. هادو شريتهم فيهم الكحل والبيض. وقليل اللي كيزعم على الكحل. البنات اللي عندها الدوش في ال gris حاولوا ديروا الكحل، بما انه ما كاينش في البيج، يعني الكحل بعيد على البيج شوية. ديروا الا كان عندكم دوش في ال gris ديروا الكحل في les accessoires، راه كيجي زوين الصراحة مع التجربة. الحاجة اللي ما كتعجبنيش راه كنقول لكم ما زويناش، الحاجة اللي زوينة راها زوينة. بالنسبة للفوطات البنات راه خديتهم من بيم، الصراحة صدقوا زوينين. لا في الشكل ديالهم ولا فاش كتمسحي، surtout اللي وجهها ما يعني حساس ولا شي حاجة كتمسحي بها كتبقى رطبه وزوينه صراحة. على حسابي الفوطات ديال بيم زوينين بزاف، زعما par rapport مع الثمن ديالهم وال qualité ديالهم زوينين بزاف. صافي هادشي اللي كاين. غادي دابا نقاد هاد l'étagère هادي اللي درتها. كما كتشوفوا راه هي l'étagère كتعطيك واحد المنظر، لان الدوش فاش كيكون ما فيه حتى شي حاجة حتى شي اكسسوار كيبقى يبان خاوي بحال ما فيه حتى شي حاجة. المهم غادي نقاد فيه الفوطات هكا و les accessoires وداكشي. ها نتوما معايا غتشوفوا كلشي على عينيكم. درت حتى واحد الشميعات بالنسبة للبنات اللي حداهم ياتو وداكشي. خذوا من ياتو راه كاينين، راه دايرين دابا واحد العرض. فيه الا خديتي واحد ال produit كيبقى لك ال produit الثاني بدرهم. ماشي كاع les produits، ولكن غتقدروا تلقاو شي هميزه، زعما شي حويجات هكا ديكور ولا شي حاجة اللي زوينين. وعندهم عاوتاني زيوت الاساس، تاخدي وحده يمكن الا ما خفت نكذب ويعطوك وحده بدرهم. هادشي اللي مازال عاقلة عليه. الحاجة الثانية اللي غادي بغيت نشارك معكم هما هادو ديال بيم، كنت شريتهم ب5 دراهم ولا 6 دراهم، فيها جوج بحال هكا، جوج خضر. وعاوتاني ال rose خديتها عاوتاني ب6 دراهم حتى هي. شوفوا راه من كيتحلوا راه كيتحلوا بوحدهم، غير زعما بحال دابا من داروا فيهم الشيتات ديال السنان، من غادي يبغيو يجبدوهم غير يجبدوا شيته ديال السنان تحل هي. فاش كيدخلوا شيته ديال السنان، غير يدخلوا شيته ديال السنان كيرجعوا شيته ديال السنان كتسد، صافي. هادشي اللي كاين. المهم هادوك ديال بيم صراحة 6 دراهم وزوينين، مازال كيخدموا الدراري، راكم عارفين الدراري وداكشي. بدلت لهم les brosses à dents حيت كانوا عندهم قدام، خديت لهم des brosses à dents اخرين جداد. تشوفوا les brosses à dents مختلفين. بدلت لهم les brosses à dents عفوا، حيت كانوا الاخرين عندهم صافي قدامو. البنات، بالنسبة للشميعات راه خديتهم من ياتو، وبالنسبة للوريده راه دايرة 5 دراهم اللي درتها فوق l'étagère. هادشي اللي كاين، نتمنى انه يلقى الاستحسان ديالكم. شوفوا باشياء بسيطة تقدروا تغيروا المنزل ديالكم، ماشي بالضرورة يكونوا اثمنه غاليين. غنخليكم مع الدوش تشوفوه ونرجع معكم. اما بالنسبة لهذا الفيديو فتصور قبل رمضان، ولكن ما كتبش انه يتحط لان القناة كانت عاد مازال ما تحلاتش، فبغيت هكا نهضر معكم وفي نفس الوقت نوريكم، لان دائما ما كنشوفوا التحضيرات ديال سلو كيكون داكشي كله منقي كله مقاد، كيقول لك نضيف هذا على هذا ونضيف هذا على هذا وصافي ها هي سالات. ولكن راه في واحد التماره لا اله الا الله. دابا كندير portable كندير appel vidéo يا اما مع ماما يا اما كنشد يوتيوب وكنتفرج في شي حاجة ولا وكنتلاها هكا باش ما نحسش بالوقت، صافي. هادشي اللي كاين. بالنسبة للدقيق زعما ملي كتحمريه في الدار عندك راه صعيب الصراحه. المهم البنات، نتمنى ان شاء الله كل وحده اللي فنيت هاد شي حاجة ديال الخير الله يوصل عليها. البنات، خدموا على اهداف، على احلامكم، حققوا اهدافكم، حاولوا انكم توصلوا لداكشي اللي بغيتو. وحاجه اخرى اللي نبغي نقول لكم، اللي نبغي نوصيكم عليها عفوا، اي حاجة بغيتيها طلبي الله سبحانه وتعالى، وإلا بغيتي تطلبي الله سبحانه وتعالى كوني موقنه بالاجابه. الله سبحانه وتعالى قال: دعوني استجب لكم. راه ما يمكنش الله سبحانه وتعالى يعطينا هذا الوعد وما يستجبش. وكوني اكيدة ان الله سبحانه وتعالى الا ما استجبلكش للدعاء ديالك الا وانه مخلي لك شي حاجة احسن واحسن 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 بزاف من داكشي اللي انت باغياه، وحتى شي حاجة ما كبيرة على الله سبحانه وتعالى. الله سبحانه وتعالى عنده الخزائن ديال الدنيا كامله. اي حاجة بغيتيها راه غادي تحقق ان شاء الله باذن الله. يكون دائما عندك اليقين ان الله سبحانه وتعالى غادي ينصرك. البنات، اي حاجة بغيتوها، حيت تقطع لي l'audio كنت كنهضر معكم، اي حاجة بغيتوها طلبوها من الله سبحانه وتعالى، وعن تجربه، اي حاجة بغيتها كنطلب الله وانا موقنه بالاجابه. البنات، هذا سر من اسرار انه الانسان يكون في حياته مزيان. الحاجة الثانية البنات هي القناعه. القناعة شي حاجة اللي زوينة بزاف واللي زعما عظيمه. قناعة البنات باي حاجة عندكم. ما تشوفوش في يوتيوب وحده عندها هكا وهكا وهكا وتقولي لا علاش انا ما عنديش. يمكن هي ما عندهاش راحة البال، انت عندك. يمكن هي ما عندهاش الصحه، انت عندك. الله سبحانه وتعالى مفرق علينا الارزاق بطريقة او باخرى. الرزق راه الوليدات رزق، الصحة رزق، راحة البال رزق، انك تفيقي الصباح وانت كتشوفي الدنيا بعويناتك رزق. انك تفيقي الصباح وتقدري تمشي تخدمي على رجيلاتك، هذاك هو الرزق. انك ما محتاجه حتى شي واحد انه يهز بك، او لا انت مريضه محتاجه ان شي واحد الا ما بدلكش ما تقدريش تبدلي، ولا الا ما وكلكش ما تقدريش تاكلي، هذيك في حد ذاتها نعمه. زعما بزاف ديال الحوايج وبزاف ديال النعم اللي الانسان غارق فيها وما كيشوفهاش. واحد السيدة كتقول، هذه قصة ديال واحد السيدة كانت ديما كتقول ولادي كيصدعوني كيديروا لي، وقع حادث ووليداتها توفاو مساكن. وديك الساعة وكانت كتقول لهم ديما كنشوف الناس زعما عندهم الديور عندهم هذه، كنقول علاش انا وعلاش، وهي كانت بسيطة. ملي ماتوا لها وليداتها قالت يا ريت لو كان غير بقاو لي وليداتي، راه كان هذاك هو اعظم كنز. القناعة والرضا هي اللي كتخلينا مرتاحين، والله سبحانه وتعالى كيعطينا. زائد حاجة اخرى، الا كانت اي حاجة زعما اللي تقدروا تعاونوا بها الناس، واخا ابتسامتك في وجه اخيك صدقه في الدين ديالنا. ابتسموا لبعضياتكم، حبوا بعضياتكم، بغيو الخير لبعضياتكم. والله العظيم اللي كيبغي الخير لخوه المسلم ربي كيعطيه الخير من حيث لا يحتسب، واللي ما كيبغيش الخير ولا كيدير الشر راه الله سبحانه وتعالى ما ييسر له حتى في شي حاجة. صافي هادشي اللي كاين. المهم سلو راه داز عليه وقته، انا غير بغيت نشارك معكم هاد la vidéo هادي، وبغيت نهضر معاكم على هادشي هذا، حيت كنحس براسي وزعما والناس هكا كنبغي نقول واحد الحاجة اللي انا فايدتني في حياتي، اللي مخلياني عايشه مرتاحة. البنات عيشوا حياتكم، ما تعيشوش حياة الاخرين. شوفي انتي شنو باغية ديري، اهدافك شنو باغية ديري فيهم، انتي شنو باغية تكوني. ما تشوفيش الناس الاخرين فين وصلوا ولا فين داروا حيت غتمرضي. شوفي راسك انتي فين باغية توصلي، وإلا شفتي شي وحده نموذج شوفي في داك النموذج باش تكوني انتي بحالو، ماشي لا هي عطاها وهي الوقت عطاتها وهي هكذا وعندها الزهر وعندها لا لا. البنات هادشي اللي كاين. نتمنى ان la vidéo ديال اليوم تلقى استحسان ديالكم، تنال الاعجاب ديالكم، ونكون فدتكم واخا غير شوية، عطيتكم افكار بسيطة. البنات ديما شعارنا هو القناعة، القناعة والرضا وحسن الظن بالله، غادي تمشيو به بعيد، وهذا هو شعارنا في القناة، القناعة وحسن الظن بالله، غادي ان شاء الله تمشيو بعيد. شكرا لكم على حسن المتابعة، ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. ما تنسيش اختي الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس باش يوصلك كل جديد، وتشوفي الفيديوهات الجاية ديالي ان شاء الله، مازال كاين الجديد. وشكرا لك بزاف حيت تبعتيني وسمعتيني وعطيتيني من وقتك، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. ما سخيتش بكم الصراحة، استودعكم الله.